Coucou، السلام عليكم. اليوم حنوري لكم هاد l'appareil اللي نسحقوها كامل في قشنا تاع الشتا كي يولي فيه هاد ال problème يحبب. شوفوا كيفاش يولي. دوك انا هادي اني جبدتها، شوفوا كيفاش لقيتها دايرة. Bon، دائما حنايا نبغو صوالحنا يكونوا يبانوا جدد. Alors راح نسيوها هادي اللي تنحي هذاك التحباب كامل. شوفوا كيفاش تجي دايرة. هاي منا تتشارجا ومنا باش كي نشعلوها، ومنا فيها هذه هي اللي راح éliminer هاد الاخرين. شوفوا دوك نسيها معاكم. شوفوا لهنا شحال راهي نحات. دوك نحلها باش نوري لكم. هاي شوفوا كي حليتها، شوفوا شحال نحات. Bon مازال دوك نزيد نخدم نشوف est-ce que تصفي لي الحالة مليح مليح على حساب ال liquide تاعي، ولا c'est bon liquide ما بقى لهاش بزاف تلبس. شوفوا مينوشي كرا خايف منها خاف من الحس تاعها. هايليك دوك انا هذه ما عرفتش est-ce que تتنحى ولا ما تتنحاش، وقيلا تتنحى. دوك نشوف l'appareil يا مكتوبة بالجابونيه. ايه تتنحى، normalement تتنحى. دوك نسيي بلا هاد نحي هذا. نسيب بلا بها ونشوف شحال تنحي. OK let's go. شوفوا واش نحات. يلا شوفوا ال résultat. هي l'appareil خدمت خدمتها، وهذه لازم لها بزاف، راهي محبة بزاف. راكم عارفين كي يشري واحد حاجة رخيصة. Alors دوك نوري لكم شحال. شوفوا شحال زادت خرجت. Ça va تنفع au moins شوية تصفوا صوالحكم تنقوهم من هذاك من هادو اللي يقعدوا هكا مطعمين يخسروا لكم اللبسه. وما كي تكون حاجة مازال عجباتك وحابة تزيدي تلبسيها ما يكونش عندك problème، هكا تنقيها تحكميها هكا قاعد تنحي لها دوك الحبات اللي بقاو فيها. هذه هي l'appareil، اني كنت نعرف اسمها وراح لي دوك نقول لكم. La machine تاع les peluches هاي لك تريقل لك كاع اللبسه تاعك. Voilà، نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم. نتمنى l'appareil هذه تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا ولو قليلا من الفيديو. Alors روحوا اشريوها، راهي مليحة وكاينه بزاف les marques، كاينه في انزو، كاينه في شحال من marque. هذه انايا شريتها هكا وصايها راهي بالكوريه. الوغ لينت ريموفر وبال English لينت ريموفر. هاي ليك voilà، منا تتشارجا هكا، ديروها تشارجوها، دبروا لها في هذاك ال support ولا هذيك la prise اللي تليق بيها. وبصحتكم قشكم يرجع جديد. Voilà، شكرا على المشاهدة والى اللقاء.